الشخير. دكتور هشام، شو الجديد في حالة اليوم؟ عندها انهيار في مجرى التنفس على مستوى متعدد، كان عندها مشاكل في الأنف، انحراف في الحاجز الأنفي وتضخم في القرنيات ولحميات، كمان كان عندها مشاكل في قلب العوم الفموي، كان عندها تهدل وترهل في سقف الحلق وتضخم في اللوزتين وتكبير في قاعدة اللسان. قدرنا ان احنا نعمل لها تحسن التنفس في المستوى المتعدد في العملية واحدة، وإن شاء الله تقوم بالسلامة. يعطيك العافية يا دكتور.